أيوة أنا مبسوطة جدا، بس كان في مشاكل مع الصوت عشان في كنيسة وما فيش سيلينج، وعشان كده الصوت بيطير فوق وبعدين تحت وبعدين بيجري هنا وبعدين بيلف من شمال وبعدين بيمين وبعدين احنا اتلخبطنا مع الصوت. بس الحمد لله الناس كانوا كويسين جدا وانا مبسوطة. يعني الآخر مرة أنا كنت في مصر when was it now فبراير، وأنا كنت عايشت في مصر من سنتين، بس عشان ما روحتش يعني كتير أنا ضاعت شوية العربي عشان النحو بتاعي مش 100%. بس الحمد لله عشان جمال بيشتغل معايا وهو مصري وهو أستاذ هو بيلعب الكيبوردز والأكورديون، وهو يلعب مع عبد الحليم حافظ وكتير فنانين مشهورين في مصر وكمان في بلد عربي تاني. عملتها هنا في لندن بس with some producers English producers عشان الريكورد كمباني سألني يعني لو أنا ممكن أعمل حاجة أكتر كروس أوفر مع little bit more يعني حاجات مختلف زي R&B وراجا عشان إحنا حنروح في أمريكا، وعشان يعني الألبومز بتاعي قبل كده يعني كل بالعربي يعني استثناء يمكن واحدة أو اثنين. and so عشان كده I made some sounds مع different producers. واحد اسمه مايك نيلسون، وإحنا ناخد يعني samples and حاجات من عايشتني because there was a lot of some riffs and some things left behind which we didn't use on عايشتني. So we used them في something dangerous، وكمان جمال يلعب عشان الألبوم جديد كمان. و something dangerous, the title song was about الموضوع العراق يعني the حاجة خطيرة something's happening now and احنا سجلت يعني حتى من المارش من البروتست مارش واحط في الأغنية، وكمان something we wanted to put across something about that يعني the governments in America and the governments everywhere يعني كذابين شوية and so I wanted to express that احنا لازم we have to wake up. العالم كله لازم يصحى to be able to be more aware of everything that's going on because في حاجات تحت الحقيقة يعني واحنا ما عرفناش بالضبط يعني اللي بيحصل. so yeah. في حاجات يعني very very funny and very يعني خفيفة زي عين البطة يعني eye of the duck مثلا. eye of the duck دي. I wanted to take put Arabic vocals like يعني حاجة دلع قوي يعني مع واحد راجل يعني بيعمل حاجة Jamaican، وبنعمل أنا رد عليه وهو رد عليا and then حاجة من الست اسمها شادل بس في الألبوم اسمها برنسس جوليانا، وهي بتعملي حاجة من جامايكا هي اللي غنت معاكي. وأنا كنت عايز يعني حط كل الستايلز مع بعض and make something new، أعمل حاجة جديد مع the music that's from my roots. الموسيقى بتاع الجذوري يعني the music that I really love is الموسيقى العربي
you know, this is close to my heart. So what I'm trying to do is to present to Europeans and to Western people, I'm trying to put something about, I'm trying to make Arabic music join with something Western and try to make it presentable for Europeans. عشان في الموسيقى عربي في المقام يعني مع الروبوتون، والناس غربي هم ما عرفوش يعني الموسيقى دي. عشان كده لازم شوية وشوية step by step. عشان if you give them Arabic music يعني pure, they can't مش فاهم. أفتكر عشان يعني في كتير ناس في العالم العربي عندهم يعني MTV والساتلايت، هم بيشوف وبيسمع الموسيقى يعني R&B وهيب هوب. أفتكر عجبوا شوية this kind of music. So if إذا أنا حامل حاجة مع R&B وعربي R&B يعني يمكن الشباب يعني they can understand this. مفتوحة على حاجة جديدة عشان هم بيشوف يعني كتير MTV and you know Missy Elliott أو you know Jay-Z, and they have access to MTV and lots of Western sounds. So وكمان آخر مرة أنا كنت في مصر أنا سمعت كتير شرايط جديدة with new sounds like عمرو دياب. الآخر ألبوم بتاعته كويس يعني really I love it. And سمير سعيد كمان she's using people producers بيعملوا programming جديد وبيستعمل السامبلز والبيتس الجديد and so the music الموسيقى في العالم العربي يعني I think that you know الفنانين جديد you know people like الشباب هم عايزين يعني هم عايزين يستعمل حاجات الجديد you know they want to try to yeah. يعني أنا شفت الأفلام مصرية مع فيفي عبده لما أنا كنت صغير وعلمت يعني عشان شهر مع واحدة Canadian lady with some of my Arabic cousins من مغرب, and we did this في بلجيكا. You know, we had lessons for 1 month. وبعدين اشتغلت في الأرابيك نايت كلابس. ده من زمان من 10 سنين. and عشان في دمي يعني I have this in my blood عشان جذوري. and so I just you know dance بس صعب شوية لما أنا لازم أغني وبعدين أرقص يعني مع بعض يعني صعب عشان ما فيش هواء. I don't have any breath you know. عندي ذكريات جميلة من مصر. الآخر مرة أنا كنت في مصر يعني لما أنا كنت عايشت في مصر أنا عملت الألبوم عايشتني. كنت في فنانين different you know young, نص واحد اسمه ميكا ثابت نص مصري ونص إنجليزي عشان كده إحنا نفهم مع بعض a lot. We really understand each other. and كان في engineer يعني ممتاز and very sensitive اسمه خالد رؤوف. and we had such a great time recording عايشتني. وإن شاء الله حنروح تاني في مصر يعني يمكن after 6 months or a year عشان عندي فكرة جديدة عشان the next album مع الناس يعني my team in Egypt, my Egyptian team عشان this is very close to my heart.